حموديه، فتحه تيكيات خويا عايش. اروح اروح خويا العزيز، تيكيات لكلش، اي حاجة دير لنا تيكيات. عاودي هو قال لك برمضان ان شاء الله، هو هدرنا اول البارح. قلنا شخشوخه قبل رمضان. قال لك شخشوخه قبل رمضان اخويا، ما نعرفه ويقول هكذا. تويتيه اروح خويا تيكيات منا لهذو منا. يرحمها ربي يرحمها ربي. الميمه دوك يركبونا تيكيات باكا مع العزيزة، دوك ندير لكم السومه، دوك ندير لكم السومه خالتي. دقيقة برك، فاتح منا فرغت كلش صاير. هذيك فرغها كيما راهي، ما تخلي والو. فرغ كلش فاتح، فرغ ما تقعدش فاتح، ما يقعد والو. ركز لي على هذيك برك تاع كيف يقولوا لها برك هيك، سميها لي العلاقة اللي تعلقوا فيها هذاك تاع البوطاجي هذاك، ما تخليش تحت طابة كيما داك ما نسيتو. هذه كون زايدة فاتحة. الموس فرغت صاير، الموس فرغت. مريقله هي مريقله. مني صاي داروا لنا هذا، ديروا وراهو حمودي. هذيك فرغ كرتونة، هذا فرغنا كرتون، هذا كرتون، هذا كرتون، هذا الطاسه والدوريه، هذا اللي الدوري. روح هيا، روح ليها ليها اخويا، ليها ليها، يلا بسم الله يا ربي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. انا جبناكم الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. خاوتنا كثروا لنا les commentaires و partage كي العادة والعوايد. يلا هذه دير لها 80، وراهم تويتيه، هذه دير لها 80 باش 85 quatre pièces. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاي الله يبارك. خاوتنا لا اعتبركم في البيضاء، مش في البيضاء، في القرية. وين هي؟ 66، 66,000، 66، هذاك 40,000. دوك يجبد داك الموديل اما دقيقة باك، راني جايك خالتي، راني جايك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. عاودي بابا عزيزي. معليش ديروا ثم باك، ما تنساش برك، هذا ما كان. واخيرا لحقت بال live، بسم الله. الله يبارك، الله يبارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم معطر بذكر الله والصلاة والسلام على خير الأنام، عليه الصلاة والسلام. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا كي العادة والعوايد عن تحطيم الأسعار، كل يوم جديد خاوتنا، كل يوم arrivage جديدة. الله يبارك، كل يوم arrivage جديدة. خاوتي جبنا لكم série تاع طبسي، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله روعة. فيها ال plat الكبير هذا، هذه في ال carré خاوتي، كيما اللي بعناها في الشكل دائري وهي جات في ال carré خاوتي، كيما اللي بعناها في الشكل دائري وهي في كيما نقولوها في ال carré هذه، في ال carré فيها ال plat الصغير هذا، وفيها كيما نقولوها ال plat الكبير هذا، وفيها تاع deuxième plat كيما راكم تشوفوا فيها هكذا، وفيها تاع الشوربة هكذا. quatre pièces خاوتنا ب 80,000 مش 85 او 80 باك حمودي، 80 مش 85، ايه 80 مش 85. عبد الله تسيكي ديالها 80. ال quantité خاوتنا الله يبارك، رانا جبنا لكم quantité كبيرة، la quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله كاينه la quantité. عاودنا وفرنا لكم خاوتنا هذا اللي خلصنا وجاو بزاف حوسوا عليه خاوتنا هذا. السيراميك تاع 50,000 راه عاود توفر خاوتنا، ال quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. تاع الشربه رانا فرغناها راه قريب خلاص. هذا تاع العراس هذا حجم كبير تاع 30,000 راه عاود توفر. خالتي منا كلش ب 10,000، اي حاجة تعجبك في الطابله هذه خالتي ب 10,000 فرنك. زدناكم لهنا خاوتنا ال soupière تاع الاركوبال تاع 100,000 راهي عاودت توفرت، ال quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. زيد كثروا لنا les commentaires وال partage خاوتي، خليونا نعطيكم واش كاين واش ما كانش. l'aquarium تاع 60 خاوتي ثاني راهي عاودت جات. les couleurs فرغتوا لنا صابر les couleurs. Voilà l'aquarium تاع 60 خاوتنا. دوك نزيدو نروحوا لكم من هيه، دوك نزيدو نروحوا لكم نعطيكم الالوان تاعها خاوتي. جبنا لكم الطبسي هذا فرغت les modèles في ثلاثة حمودي يا اخي، les modèles في ثلاثة خالتي. هذا حجم كبير، شوفي الله يبارك تاع شخاش خالتي، هذا حجم كبير خاوتنا. هذا راهو حجم كبير، راهو اكثر من اللي جبناه الخطرة اللي فاتت، اللي بعناه ب 17 ونص، 17500 خالتي. شوفوا الله يبارك كي داير خاوتنا. طبسي الله يبارك تاع شخاشخ تاع برابش. شوفوا الله يبارك فخار تاعو كيف خشين، la finition تاعو في ال moucheté. السعر تاعو 17500. حمودي هذا 15، وهذا الموديل 15 mille، اقل منه شوية حجم، هاكم تشوفوا فيه الحجم تاعو راه اقل منه شويه. هذا 15 فاتح 15، وهذا زوج ب 25، هذا زوج ب 25، 12500. عاودنا وفرنا لكم هذه تاع المكسرات، حجم صغير خوتنا، تاع 5000، 36000، اي تبيع بالسته خوتي. هذه راهي تبيع بالسته، 6 ب 30000، هذه راهي 6 ب 30، quantité راهي كاينه ثاني. عاودنا وفرنا لكم الطاس هذا ال doré خوتنا، حجم كبير هذا. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، السعر تاعو 30000، ال quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. نزيدو نجيوكم من لهنا للبلاره خاوتنا، كي العادة العواد رانا كل يوم نجيبو منها الله يبارك ب la quantité. 6 ب 30 صابر، من ثم 6 ب 30. الالوان راهي disponible خاوتنا والكميه راهي كاينه، جبنا لكم quantité منها خاوتنا. هاي هنا la quantité تاعها الله يبارك خاوتي، بلاره الله يبارك هايلة بزاف، بسم الله ما شاء الله. هاي هاي تسمحوا تشوفوا نجيب لكم خاوتي تاع les épices. هاي الله يبارك بلاره بهيونه بزاف، ال quantité راهي عندنا la quantité منها خاوتنا، جبنا لكم quantité هاي منا ومن هي. les couleurs راهي فيها اربع الوان. نجيوكم لهنا، سامحيني امي مال العزيزة ربي يحفظك. الطاس تاع اللبن خاوتي جبنا لكم، بسم الله ما شاء الكاس تاع اللبن مش الطاس، يعني ديما نغلط نقول له طاس. خاوتنا هذا الكاس تاع اللبن ها والله يبارك 6 ب 30 الف، 5000 فرنك خاوتي الحبه. الحبة ب 6000، اللي تدي حبه ب 6000، اللي تدي 6 ب 30000 هكذا. ب 5000. 6 ب 30 يسخم لك 5000 حبه خالتي. احنا قلنا اللي تدي حبه، اي كاين اللي تجي تقول لك اعطيني حبه برك هكذا، نخدموا فيه ب 210 دورو خالتي العزيزة. ها خاوتنا ال quantité راهي كاينه خاوتي، 6 ب 30000. البلاره راهي disponible 40 برك، اما 40 هذا انا نخدمناه من قبل خالتي ويعرفوه خالتي هذا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله خاوتنا. ها والله يبارك الكاس خاوتنا وفرناه هذا الله يبارك، اللي كيما في الكرتونه يجيو 6 في الكرتونه، كنا نبيعو فيهم ب 85000، 6 في باطا، يجيو 6 في باطا كيما هكذا. عاودنا وفرناه خاوتي وهو فراك كيما نقولوها، يجي فراك خاوتنا. هذه اللي تدي فراك خاوتي في sachet، هذا 6 ب 60 خاوتي. ال quantité سكوب ال live. زيد واش مازال ال live خاوتنا اليوم؟ راه ما طلعش les commentaires، راه ما كانش. او شوف لنا ترى نجيبه، روح روح طفينا الويفي عاود شعلوا عايشه، طفينا الويفي عاود شعلوا برك حتى يعاودوا يطلعوا برك. هو خرج ال live صاي راه، هو حبس ال live لا نتوالي يوم كرشي صاير. شوف لنا ترى ال live ويمشي يا صبره. ها ما فهمتش علاه تكوبا. ها يمشي ما كانش طول توالي، même les commentaires ما طلعوش. خاوتنا شوفوا لنا ترى ال live خاوتنا، بارك الله فيكم اما كوباو لنا ال live. او شوف لنا ترى تكوبا ال live وليديا. يا انا ال connexion ولا غير كاينه ال live تكوبا خاوتنا، ال live تكوبا. كثروا لنا les commentaires خاوتنا بارك الله فيكم، بما يكوبيوناش ال live. خليونا بان نكملوا نعطوكم السلعة اللي مازالت. خاوتنا كثروا لنا les commentaires ربي يحفظكم ان شاء الله. قلت لك رانا نسمعوا فيك راهو يمشي عادي، هنا تولي راهو مكرشي، ما كاين لا commentaire لا والو، c'est pour ça اللي راهو مكوبي. خاوتنا ال plat الكبير هذا كما تعرفوا خاوتي المشرشف هذا حجم كبير خاوتي 20000، رانا كل يوم نجيبو منه الله يبارك، رانا كل يوم نجيبو منه. اي كاينه la quantité خاوتي، السعر تاعو 20000. قالت لك راهو يمشي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. سامعني شوف دقيقة خالي فتح، نجيوكم لهنا خاوتنا كما تعرفوا لهنا العقلية راهي كلش ب 10000، راهي فيها كلش خاوتي، اي حاجة تسيبوها تلقاوها لهنا، اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها بربي ان شاء الله. فيها هذه، فيها هذه تاع الاخر، فيها تاع القط اللي قطعوا بها، فيها هذه من شعر باش يديروا بها، فيها القشاره، فيها تاع اللي يعلقوا فيه. المهم راهي فيها خلوطه كبيرة خاوتنا لهنا، فيها خلوطه كبيرة هكذا، فيها خلوطه كبيرة، كلش ب 10000 هكذا، كلش ب 10000 خاوتنا. اي حاجة تحوسوا عليها تلقاوها بربي ان شاء الله. راه معاودة توفروا كلش، هذه تاع الزلابيه ولا تاع الفريت ولا من شعر باش يديروا بها. خاوتنا live تولي هنا راهو في 253. شوفوا لي طرات ثم في قدا راهو يدور، بارك الله فيكم. نجيكم لهنا ال plafond خاوتنا في ال arc cuisine français، في ال arc cuisine français راهو فيه المستطيل، فيه ال carré، فيه شكل دائري، فيه الدائري هذا ال simple، فيه المشرشف وفيه ال ovale. السعر تاعو خاوتنا هاو كيما راكم تشوفوا فيه arc cuisine français original خاوتي، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعو 65 فقط. ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité، بسم الله ما شاء الله. ال quantité راهي كاينه la quantité خاوتي. هنا راهم في 200، الله يبارك. وتحياتنا ناس كيكدا، ناس حروش، ناس الحروش، نزيدش. ناس الحروش، مرحبا خاوتنا. تحياتنا الناس سكيكدا وتحياتنا للجميع، مرحبا بكم كامل، نتهلاو فيكم كامل كالعادة العويد. جبنا لكم خاوتنا، عاودنا وفرنا لكم ال bouilloire خاوتي، سعر جديد خاوتنا. ال quantité راهي كاينه، هذا بعنا درنا له ال solde ب 180 الف، اليوم راه ب 165. اللي ما داتش غير ما تراطيش، هذا راه deux litres خاوتي، راه deux litres، السعر تاعو 165 الف فقط، 165 الف فقط. ال bouilloire خاوتنا تاع ال Multi Smart خاوتنا راهو ب 165 الف. ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité، quantité راهي كاينه. راني نقولوا نعاود، اللي ما داتش من ال bouilloire خاوتنا غير ما تراطيش. البانيناس ثاني اللي ما داتش، اروح جبدنا الالوان تاعها، شوفنا الالوان تاعها واش فيها خاوتنا. هذه درنا لها solde 250 الف، درنا لها solde. اليوم راهي سعر جديد خاوتنا، اليوم سعر جديد خوتنا. الالوان راهي فيها ال noir، فيها ال bleu nuit وفيها الروج خالتي. 230 الف. ارواح منا تويتيا وخالي فاتحة، ارواح دير لنا الاسعار منا خويا، ارواح 230 ومنا 165 bouilloire. هذا قدا كنتو تبيعوا فيه الداخل؟ هذه 440، دير لها 420 هذه فتح، دير لها 420 هذه. وهذه قدا كنا نبيعوا فيها؟ هذه قدا 310، دير لها 300، هذه دير لها 300. قدا جات كرتونة فريدة برك؟ هذه كرتونة او قدا جات صابره كرتونة برك، لقيتو غير كرتونة. وهذه اللي فيها بزاف، هذه اللي فيها les moules، هذه خاوتنا هذه فيها بزاف les moules، هذا كل تابعين ليها خاوتي. هي تخدم paninage وتخدم 165، هذاك 165. الصحونه ال gris شحال اختي الكريمة؟ راني قلت وعاودت، الصحونه ال gris اسيري افتح لنا تاع 300. شنو نفتح تاع 300 اختي العزيزة؟ ال paninage هذه، ها paninage اختي العزيزة، هاي الله يبارك تاع حبه فريدة، تاع غير تاع حبه فريدة. شني راهي روعه، انا جبناها من قبل بعناها ب 320 الف ولا 310 والله ما بيك كانت دايرة. المهم انا هذه كاملة شريتها كيما نقولها اقل سومه على الخطرة اللي فاتت، c'est pour ça اللي عاودت نحيت لها. راني قادر نبيعها بالسومه القديمة خاوتنا، راني قادر نبيعها هذه ب 250 وهذه ب 440 وهذه ب 310 وهذا ب 180. déjà هذا وخلاص اللي ما عنديش في حانوت خلاص. انا شريته كيما نقولوها ناقص شوية، لازم نقصوا خاوتنا هكذا كيما تعرفوا العقلية، ينقصوا نقصوا، يزيدوا نزيدوا هكذا. 420 يعطيك الصحة. عنوان المحل قلت لك، عنوان المحل 2036 اختي العزيزة، غدوه ان شاء الله 2036 والشجرة وال vase 90000 غدا ان شاء الله. هذه 230 خليفة هذه 230. نجيوكم دوكا لهنا بسم الله ما شاء الله. الميزان خاوتنا راه متوفر ب la quantité الله يبارك. الرمكه تاع 43 الف راهي كاينه، الكاس تاع 65 تاع 70، غرفيه وفنجال تاع 85، هذه 6 غرفة 6 فناجل ب 85، الغرفيه وفنجال تاع 110000. هاي هنا l'aquarium اللي قلت لكم عليها، من الالوان تاعها الله يبارك، ها من الالوان تاعها. المري برك ما يعكسش على الناس هم قاعدين هنا لداخل في الحانوت. المهم خاوتنا الالوان راهي فيها الالوان بزاف. مادام القصعه هذيك 110000 وكاينه ب 60 وكاينه ب 80 وكاينه ب 150 هكذا. l'aquarium خاوتي راهي توفرت بكمية كبيرة الله يبارك. الالوان راهي فيها بزاف الالوان، فيها لون زوج ثلاثة اربعة خمسة ستة، ست الوان الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خاوتنا العزاز البلاطو تاع 35 راهو كاين. شوفوا لنا في قداه راهم يشاهدوا فينا بك خاوتنا، خليونا نكملوا لكم واش كاين مور الكمين هكذا، خليونا نكملوا لكم واش كاين واش ما كانش. خاوتنا كي العادة والعوايد راهو كل يوم جديد الله يبارك، كل يوم جديد عند عمكم بوزيد خالتي، كلش جديد. بابا عزيزي انا جايك، انا جايك بابا عزيزي، لحظة برك، انا جايك بابا عزيزي، انا جايك. خاوتي طبسي فخار خاوتنا راهو كاين، la quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. نزيدو نروحو لكم من هي خاوتي، نعطيكم واش جا جديد في الامورات هذو تاع خاوتنا. هنا راهو كاين كلش. ب 20، ب 15، ب 25، ب 35. plat تاع البيتزا، تاع المسكوته، تاع المسكوتشو، تاع اي حاجة خاوتنا راكم تلقاوها لهنا. ال quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. سامحونا تشوفوا دقيقة على العجايز، سامحونا لميمه، سامحونا خالتي. لهنا خاوتي ثاني تاع تعشي والعشيه تدوروا، وين تدوروا؟ في ال live. تعشي وتدوروا في التيك توك، في التيك توك جدي. واش خاوتنا منا راهو كاين متوفر كلش خاوتي. هذو تاع les tartelettes، الامورات تاع البابا، هذو تاع الجزيريات، السينيات، كلش كاين خاوتي. هنا تاع كيف يقولوا لهم هذو تاع السوفلي راهم كاينين خاوتنا بال quantité، الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله، تخيري وتدي واش حبيتي مدام. فيها تحبي غير trois pièces، تحبي تخيري منا بالحبه بالقطعه هكذا. منا ثاني تاع les cornets، تاع ال cornet هذا تاع السيجار والامورات ثاني راه متوفرين disponible خاوتي بكمية كبيره. من الالعاب الاطفال خاوتنا ثاني راهم كاين ثاني بال quantité، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. واش تحوسوا تلقاو لهنا هكذا، واش تحوسوا تلقاو، بسم الله ما شاء الله. ها الله يبارك، واش تحوسوا تلقاو. البالو تاع الاولاد تاع 45، الصغير تاع 30، الطوموبيلات، التقاشر، الكرسوات، اي حاجة خاوتنا تحوسوا عليها تلقاوها، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. les pas، les gants، التقاشر، هاو اياد تلقاو في الانتظار. كلش لهنا خاوتنا كيما على بالكم. هنا راهي مكتبه خاوتي، هنا كل يوم خاوتنا. عقبتو صاي والله غير عقب في ال live. منا خاوتنا les déodorants، les parfums، الامورات منا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. كل خير تصيبوه متوفر، كل خير تلقاو لهنا. كثروا لنا غير الموني برك، كثروا لنا غير السنقر برك، هذا ما كان. كثروا لنا السنقر ومرحبا بكم خاوتي، بسم الله. هذا مرحبا، دقيقة برك يا خالتي، دقيقة برك. voilà فتح بدلت لي prix تاع الصايا. انا جيت عزيز، سامحيني امي ما تشوفي. الكلوش خاوتي راه متوفر 25000. هذا واش بقى لنا اللي جبنا منها البارح quantité تاع 55 مشارش. هذه هاي واش كاينه، هذه ها واش بقى منها. La série خاوتنا كيما نقولوها huit pièces 150000 راهي عاودت توفرت بالالوان خاوتنا، كامل الالوان كاينين، فيها في ال rose، فيها في ال noir، فيها في ال rouge. ال quantité راه كاينه، الطاجين تاع 50. هنا الفخار خاوتنا كيما تعرفوه راهو كاين وكاين بقوة، بسم الله ما شاء الله. الفخار خاوتنا راهو كاين وكاين بقوة. هذه الحجم كبير خلاص 160000، هذه 150، هذا الكبير ثاني خلاص 95، هذه 95، هذه 85، 65، 55. هذه دير لها 40000، هذه روح، هذه دير لها 40000. اروح بدلنا ال prix منا وليدي، روح 40000. ال bonbonnière 93 خاوتنا، والشيء اللي تبقى منها قريب خلاص خاوتي. هذه راهي كمية وما كانش كيما نقولها، ما كنتش خلاص راكم زوج تلقاوها خاوتنا. اروح منا بدل لي تيكيتي على صبر، الله يحفظك خويا. دير لها 40000 هذه خاوتنا. هذه راهي حجم صغيرة ماشي كبيرة بزاف. ها وين راح حق الغرفيه، وين راهي؟ الكرتون، كرتون تاع الباب هاتو، هاتو نفرغوا دوك نبيعوه. هات قاعدة لنا خاوتنا دوك نعطيكم واحد العبس هكذا. روح جيب لي تشوف حمودي. ما كانش. هاتي الغرفيه كرتون، جيبو تشوف، جيبو صابره. هذه ها نقول لك بدات تبيعها دوك نعطيكم سومه. خاوتنا بسم الله ما شاء الله. هذه الغرفيه باكي كاينه غير غرفيه وحدها بلا فنجان. هاي الله يبارك، اللي تحب تدي غرفيه وحدها خاوتي راهي disponible. لقينا كرتونة كيما نقولوها جات زايدة، جات كرتونة زايدة، جات كرتونة كيما نقولوها جات هي اكثر من الفنجان هكذا. كي عطاونا خاوتنا، عطاونا الغرفيه، هما جاتهم كيما نقولوا غرفيه زايدة، تما محتمه يحتموا الكرتون باه يجي ت équilibre الحال. هادشي قدام تشوف لهنا خالي، قدام تشوف، هاتي تشوف باطا من ثم خاوتنا. غرفيه وحدها قد بعناها حنا غرفيه وفنجان قداه 475. هذه دير لها 255 هكذا، 12 pièce 255 الف خاوتنا. اي كاينه غير كريطينه فريدة 255 الف، 255 الف للغرفيه، 6 غرفة و6 les sous-tasses تاعهم هكذا. مرحبا بكم خوتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلت لك الطبسي تاع الزجاج تاع 85، حوسي على هذا اختي. ها واش تبقى حبه الاخيرة هذه فيها لا فرغانه، شفت راه هم بقاو زوج حبات اختي. ها تحوسي على هذا المثرد تاع 85، بقاو غير زوج حبات اختي. وهذا ها واش تبقى، هذا ما تبقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه اللي راكم مخبينها، هذه تاع من هذه ليه تخليها ديرها هكذا صابر بها تبان. خاوتنا الحبة الاخيرة 360,000 هذه خويا. ال live راه يتقطع، هي على بالي راه يتقطع اختي العزيزة. قلت لك الغرفة تاع 55، شفت راه ها وين غرفة غرفيه 255 تاع 55. مازالت كاينه اختي. اي 255 تعودوا تحطوا قلنا 55,000، 255,000 تعود تهجم علينا العلم الكل. هذه 255 خوتنا، 255. قلت لك الصحونه ال gris جاوبني، يعني قلت اختي العزيزة 80,000 الصحونه ال gris. ها ولا غير عقبتهم وعاودت رحت وعاودت وليت لهم، ودوك نزيد نعاود وليت لهم مرة مشكل ما يكون لا خاطر اختي العزيزة. هكذا 4 pièces ب 80,000، 4 pièces ب 80,000. ال quantité راهي كاينه خاوتنا، راهي كاينه quantité كبيرة. مرحبا بكم، نستحفظوا بكم كما نقولوها كامل، نتهلاو بكم كامل. الله يبارك. اش كيك دا؟ واش كيك دا؟ اهلا اهلا عزيزي، اهلا.